هسه هم ايش قالوا لي؟ okay، قالوا لي هاي من واحد يتصل عليك تجاوب بيها، وقالوا لي هاي من تريد تقطع الاتصال تدوسها، وقالوا لي هاي نسيت، وقالوا لي هاي اذا توصل يمها نكسر ايدك. بس انا موظف مال اتصالات لو عيسى القاسم. حلو، ازاي؟ الو، مركز خدمة الزبائن. حبيبي اهلا وسهلا بك، تفضل وياك اموري. بس عندي شغلة حاب استفسر عنها. قبل كل شيء استاذ، سمعت البنية ايش قالت لك؟ ترى عندنا محامي حلقك اشقه اذا تتجاوز. okay، مع احترامي الشديد الك، قالوا لي لازم احترمك، وياك اموري. لا استاذ، انا بس عندي استفسار بسيط. حبيبي بخدمتك، سماعه باذنك انا، قول. استاذ، بالنسبة للنت عندي مشكلة بيه. نت عندك مشكلة، إيه، بس دقيقة حبيبي خلي اسجل، تدلل، سماعة بإذنك اني وياك اموري. شو خبصت بأموري ما تقول لي؟ حبيبي هاي تعليمات الشركة، حتى باكر عقبه من تريد تشتكي علي وتكسر رقبتي الله لا يوفقك ان شاء الله، تعرف تقول لهم اسمي. حبيبي ارجوك، انا لا اريد اكسر رقبتك ولا عندي وقت لهذا الحكي، النت ليش بطيء؟ بهذا الليفة هو النت من وقت حمورابي بطيء، ما حد ما سوى له شارة. هسه تريد اسوي لك شيء؟ وياك اموري، احترم طاقتي. حبيبي انت فهمت انا جاي اقول لك؟ حبيبي بخدمتك اني، سماعة باذنك اني وياك اموري. اخي النت عندي بالجهاز بطيء. وبمن شاك؟ شنو السؤال السخيف؟ شنو السؤال الغبي؟ طبعا شاك بيكم. خلف الله عليك، خلف الله عليك استاذ، بعد قل لي ارتكب علي، قل لي شكود تغمز البيت عمي. استاذ احنا شركة محترمه، الله يخليك، وياك اموري. يا اخي الاحترام شعليه. شلون شعليه يا اخي؟ عاملتك طبيعة، ما عاملتك مثل السيطرات، لا قلت لك نزل الجامع، لا قلت لك افتح الضوء، لا قلت لك نزل التليفون، الله يخليك وياك اموري. انت تعرف شو يصير النت ينقطع؟ اخي لا تدوخني، شو اسوي لك؟ ينقطع عندك النت بالتليفون كانك على الراوتر، يعني انا مثلا ذاك اليوم انقطع عندنا المي بالبيت كانك على الشط، وياك اموري الله يخليك. زين انت اشتعت قلبي، النت شو وقت راح يجي؟ انت ليش محسسني انت مخابر على اخوي وراح اقول لك بالحمام يطلع ويخابرك، الله يخليك وياك اموري. شوف انت تعبتني وانا ما راح اعوفك اليوم. ليه؟ اعرف الخلل وين، اعرف الخلل وين، لازم اعرف الخلل وين. عرفت انت من هذا النوع تحب واحد يكذب عليك. ابقى وياي على الخط دقيقة. يا اخي والله تعبت، يعني انا اشتغل من الصبح لليل، شنو نانو station اني هم كان عطل. خلي اخبر امي اشوفها شو مسويه ما مسويه. الو الو، هاي يما شلونك؟ وياك اموري. يما فدوى لعينك، شو مسوي عشاء ولا تقولي لي هالموجود. اخ يما هم بيض وطماطم. يما فاجئيني مرة واحدة بحياتك، فاجئيني مرة واحدة كسر المتوقع. يما طلعي جيبي لي شيء من برا، طلعي اي شيء، اي شيء من الاسواق. شنو؟ معزل؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ ابو ماريا؟ يما روح، يما روح، ما اريد اكل. ابو ماريا هذا المفروض بالمركب ويا جلندايزر. خلنا نرجع. هو هذا نسيته. حبيبي بس ابو ماريا بالطريق، بس يرجع يسوي الانترنت وياك اموري.